ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم باذن الله عن طريقه تقديم القصب الهندي للطيور. طبعا هنقول طريقه تقديمه للطيور، وهنقول الفوائد بتاعته، وهنقول الاستخدامات، وهنقول شويه كلام كده مهم. استنونا طبعا الشرح. الاول هنبدا يا شباب نعرف بس القصب الهندي عباره عن ايه. القصب الهندي بيجي بشكلين، يا اما خشب كده بيبقى عيدان، طبعا الصوره دوت بيتباع دوت بيتباع عند اي عطار كبير. العطارين الكبار، المحلات الكبيره بيتباع عندهم القسط الهندي، اسمه القسط الهندي. طبعا القسط الهندي ده نبته طبيه وطبيعيه، بتستعمل في علاج بعض الامراض. طبعا احنا هنتكلم عن الفوائد. طبعا القسط الهندي والقمح اللي هو بيجي في شكل خشب، بيبقى عامل شبه الخشب كده، بيتكسر بقى ويتطحن، بعدين بيتنعم. المهم يعني انت هتجيبه ناعم من عند العطار، يكون الخشب الكبير ده لسه ما اتنعمش، مالناش دعوه بيه. احنا بنجيبه ناعم يا شباب، هتنزل لكم الصوره. طبعا الناعم دوت اللي انا بستعمله في طريقه تقديمه للطيور. طبعا هنزل لكم في الاخر فيديو عملي وانا بقدم القسط الهندي للطيور، وهنقول شويه كده طبعا طريقه تقديمه، عشان ليه طريقه تقديم صعبه، يعني الاشخاص بيتنقع لسه والكلام ده، عشان فوائده ما بتنزلش في الميه اللي بعد النقع. دلوقتي احنا عرفنا القسط الهندي عباره عن ايه. فوائد القسط الهندي للطيور، اثبتت الدراسات القسط الهندي ده، الزيت بتاع القسط الهندي بيعالج الديدان الشريطيه والديدان الاستوائيه. طبعا الديدان دي القسط الهندي اثبتت الدراسات اللي هو بيهدى على الديدان ويعالج الامراض المعويه والكلام ده. تاني حاجة يا شباب في الفوائد بتاعت القسط الهندي للطيور، أثبتت برضه الدراسات إن زيت القسط الهندي بيعالج الربو اللي هو أمراض تنفسية في الصدر وكده، والزكام والكلام ده. طبعا يعني بيعالج الأمراض التنفسية. تالت حاجة يا شباب أثبتت الدراسات برضه إن القسط الهندي بيرفع المناعة بتاعت الجسم، مفيد جدا يعني. واثبتت برضه الدراسات يا شباب ان القسط الهندي برضه حلو في مشاكل الجهاز الهضمي، اللي هي الهضم، يعني لو الهضم وحش عندك ما بتعرفش المعده ما بتمتصش الغذاء بتاع الاكل والكلام ده، فالقسط الهندي حلو للطيور والانسان. بس ما اعرفش بصراحه طريقه تقديمه للانسان، فانا اللي اعرفه اللي انا بقدمه ازاي للطيور. طبعا الفوائد دي للطيور، فوائده للانسان. طبعا احنا قلنا اللي هو يعني جيد في مشاكل الجهاز الهضمي والكلام ده، وحلو في مشاكل الجهاز التنفسي، وطبعا بيرفع المناعة، وحلو ومقوي الجهاز المناعة بتاع الطيور، ومقوي الجهاز المناعة لينا برضه. ابحثوا عنه يا شباب عن طريقة تقديمه احنا بنستعمله ازاي لينا، عشان ما اعرفش بصراحة اللي هو طريقة تقديمه للإنسان ازاي، عشان ما افتيش. طبعا الرسول بيتكلم عنه، هحاول ازور لكم الحديث بتاع الرسول صلى الله عليه وسلم، كان قايله من زمان والناس مأكدة عليه. الحديث بتاع القسط الهندي هيزور لكم شويه كده. طبعا احنا كده قلنا المميزات بتاعته، طبعا فيه مميزات كتيره يا شباب، بس انا قلت الملخص. احنا عرفنا ان هو مفيد جدا للطيور. وصح يا شباب، نسيت اقول لكم، في ناس بتقول اللي هو بيعالج سوس الريش اللي هو او الفرنش مولد او القلش الفرنسي. طبعا المرض دوت كله عارف، مفيش حد فارغ عصافير من غير ما يعرف القلش الفرنسي او الفرنش مولد، اللي هو سقوط ريش الديل والسلاحات بتاعت الجناحات. طبعا شكل العصفور بيبقى معفن، العصفور بيبقى صحته حلوه وياكل ويشرب حلو، يجي قبل الفطار بيومين تلاقي الفرخ طالع من العيش من غير ريش خالص. طبعا في ناس ياما صفت العصافير بسبب المرض دوت. طبعا ده بسبب ايه؟ بيبقى فيروسات، ووجدت برضه في بحوث كتير ان القسط الهندي بيدعي على الفيروسات والامراض السرطانيه والكلام ده. ففي ناس استعملوا للقضاء على الفرنش مولد، بس مش بيعالج الفلوس ذات نفسها اللي تطلع مسوسه عندها سوس ريش، بيتعالج الاهالي اللي بتنتج فروخ عندها سوس ريش. يعني يعني انت عندك كام جوز كده لقيته بيطلع في فرنش مولد زغاليل المسوسه، فبتديله القسط الهندي دوت بيعالج. طبعا انا جربته الحمد لله، النسبه بتاعت سوس الريش قلت خالص، يعني بقى ممكن في وسط 15 جوز واحد بس اللي يطلع زغلولين في العيش. طبعا هنبقى نعمل فيديو كامل عن السوس الريش والحاجات اللي انا عملتها وخففت ازاي المرض دوت وايه اسبابه وطرق علاجه والكلام ده كله، عشان الموضوع كبير كده، فهبقى اقول لحضراتكم فيديو عنه ان شاء الله. طبعا احنا قلنا الفوائد بتاعته. طبعا طريقه تقديمه ازاي يا شباب؟
الكاستر الهندي ده بيتقدم في ثلاث طرق، عشان نبقى عارفين 3 طرق. اول حاجه عن طريق وجبه البيض بالبقسماط. البيض بالبقسماط يا شباب ممكن تضيف عليها الكاستر الهندي، رش الكاستر الهندي كده، او مورينجا. عارفين المورينجا اتكلمت عنها قبل كده برضو. المورينجا طبعا ده في الجدول الاسبوعي بتاع الميه والكلام ده. المورينجا بتدفع في الميه، وفي نفس الوقت بتدفع في وجبه البيض بالبقسماط. تاخد رشه كده على البيضتين، بيض بالبقسماط الوجبه، بتحط رشه من الكاستر الهندي او رشه من المورينجا. انا عن نفسي بقدمها الكاستر الهندي في الميه، وفي نفس الوقت بقدمها في وجبه البيض بالبقسماط. احنا قلنا بتقدم في وجبه البيض بالبقسماط، تمام. احنا بعد كده يا شباب بتقدم في الميه عن طريقتين يعني. بنقدمها ازاي في الميه الكاستر الهندي؟ تاخد معلقه شاي صغيره، تنزل لهم صورة المعلقة دي بناخد منها على لتر مية نص معلقة شاي صغيرة على لتر مية، نص معلقة شاي صغيرة على لتر مية. وبعدين ننقع الكاستر الهندي لمدة 24 ساعة عشان فوايده ما تطلعش الا بعد 24 ساعة. فبتنقعه يوم، واليوم التاني بتقدمه للطيور، بيقعد يوم قدام العصافير، بعدين بيتشال عشان بيفسد. حلو الكلام؟ طبعا احنا بننقعه 24 ساعة، بعدين نقدمه للعصافير 24 ساعة، يبقى 48 ساعة بس الكاستر الهندي، بعدين بيفسد. طبعا كل ما بتنقعه كل ما تلاقي اللون غمقت، الكاستر الهندي اتوزع في المية وبقت المية لونها بني كده شبه الكاستر الهندي. طبعا دي الطريقة التانية. الطريقة التالتة هو شبه طريقة الخميرة. بناخد معلقة برضو، نص معلقة شاي صغيرة بنحطها في كوباية مية مغلية، بنصب شوية مية مغليين على كوباية، وبنقلب، وبنضيف ممكن يا شباب نضيف معلقة عسل نحل كبيرة، كل ده على لتر مية طبعا، وتقلبه وتحط غطا عشان خاطر البخار بياخد من الفوائد بتاعت الكاستر الهندي والعسل، فبتغطيه. بعد ما بتبرد تقوم جاي سابقها على لتر مية. طبعا معاك ال3 طرق دول طريقة تقديمه، وقلنا فوائده والكلام ده، واحنا قلنا استخداماته في سوس الريش، بتفيد الطيور برضه، فلازم تقدمه للطيور. طبعا انا قلت 3 طرق للتقديم من الكاستر الهندي. طب بنقدمه كل قد ايه للعصافير؟ مرة في الاسبوع بتقدمه للعصافير. طبعا انا قلت لحضراتكم الجدول كله، الجدول بتاعي يوم توم بليمون، يوم خميره، يوم خل تفاح، يوم زعتر، يوم كاستر هندي اللي هو اليوم اللي قبل الاخير، ويوم مورينجا، ويوم راحه. عد كده: توم بليمون، خميره، خل تفاح، زعتر، ده 4 زعتر، ويوم الخامس الكاستر الهندي، واليوم السادس المورينجا، واليوم السابع دوت اجازه بيبقى ميه عاديه. طبعا الجدول ده طبيعي. انا عن نفسي الحمد لله شغال في انسس والكاب، ما بشتغلش في الفيتامينات والكلام ده. الفيتامينات والكالسيوم والحاجات دي بلغيها. الادويه بس اللي بجيبها في علاج الذكر ما بيخسرش، بعالجه دوت اللي بضطر ان انا اشتغل بالادويه. التغذيه والكلام ده الطبيعي مفيش غيره. الطبيعي احسن حاجه في الادويه، شباب زي ما لها فوائد لها اثار جانبيه ما بتحسش بيها غير بعد مده. طبعا بتلاقي الذكر بعد 2 سنين ما بيخصبش، كل ده انت مؤسسه على حاجات ضعيفه، مؤسسه على الفيتامينات والكالسيوم والكلام ده، وانت لما تاسسه على الطبيعي كل حاجه هتتعود. طبعا الفيتامينات والاملاح والكلام ده كله بيبقى موجود في الجزر والبنجر والبيض والبقسماط والحبوب المنقوعه والجرجير والفلفل، وكل الحاجات دي منشطات للخصوبه وكل الكلام ده. والكالسيوم بقى موجود في قلب وجبه البيض والبقسماط، وموجود في عظام الحبار اللي هي العظم السبيط او عظام السليم. طبعا عظم السبيط بجهز حلقه ليه ان شاء الله، وهتنزل قريب حلقه عن طريقه تنظيف العظم السبيط، عشان دي طريقه عشان خاطر ما يبقاش ملوث للطيور، يبقى مليان عليه دبان والكلام ده، فهنقول طريقه تنظيفه والكلام ده. طبعا احنا قلنا التغذيه الجيده يا شباب طبيعي احسن حاجه. انت حر، كل شيء له طريقه. انا عن نفسي مش شغال بفيتامينات والكلام ده. الفيتامينات دي ممكن اجيبها عادي مش هخسر حاجه، بس انا عارف ان لها اضرار، وناس كبيره غاويين كتار ما بيلاحظوش الضرر بتاع الفيتامينات والكالسيوم والادويه دي كلها غير بعد فتره. فانا بنصح يعني الفيتامينات والكلام ده طالما في بديل طبيعي احسن. اللي يخليك تضطر ان انت تشتري فيتامينات وكالسيوم وحاجات مركزه
لما يكون عندك فرد تعبان بتجيب له دواء، فرد ما بيخصبش بتجيب له سيلينيوم، حاجات بتاعت الخصوبه والكلام ده. يكون حاجه طبيعي فرد سليم بتفرق والكلام ده، فتجيب له الادويه، تجيب له الفيتامينات والحاجات الطبيعيه احسن. طبعا ده كان موضوع حلقتنا النهارده، اتكلمنا عن الكاست الاندي وكده نكون وصلنا لنهايه مقطعنا. ما تنساش الاشتراك في القناه لو لسه جديد عشان تستفاد من كل فيديو هينزل ان شاء الله. ان شاء الله هنزل فيديوهات كتيره عن الطيور والتغذيه والامراض والوراثه، شويه حاجات كده تشكيله، بس نخلص بس التغذيه الاول بعدين هندخل على الوراثه بعد كده بقى نجيب المشاكل المتابعه بقى في الزغاليل. وانا بفرخ يعني ايه في اسرار كده، كل واحد ليه اسرار عشان يفرخ حلو، ليه طرق يعني يتعامل مع الزغاليل ازاي وكده. هبقى هصور ان شاء الله وانا عملي قدام منكم في السلكات بتاعتي وانا شغال. كده نكون وصلنا لنهايه مقطعنا. ما تنساش الاشتراك في القناه عشان تستفيد، واعمل الفيديو بلايك وتفعل زر الجرس وانت بتستفيد وانت بتشترك عشان يوصلك تنبيه بالفيديو اللي بينزل على طول. ويعمل فيديو لايك عشان كل ما الفيديو بيجيب لايكات كتير كل ما يوصل ناس كتير ويستفادوا اكتر زي ما انت هتستفيد. خلي الناس تستفاد وشير الفيديو في جروبات عشان الناس غيرك يستفاد. ولو محتاج اي سؤال اي استفسار بخصوص الطيور، انا شباب ما بربيش الا طيور بادجي بس عشان بصراحه ما بفهمش فيه، وبعض الطيور باخدها زي الزبره والجاوا والكناريا بس ليا يعني خلفيه عنها مش غاوي اساسي فيها. لكن انا شغلي كله انسى طيور كده بس. الطيور البادجي كلها بانواعها الحمد لله بربيها وعارف امراضها وعارف نظامها ازاي وكده. لو محتاج اي سؤال استفسار بخصوص طيور البادجي ممكن تسيب لنا تعليق تحت الفيديو اللي انت بتتفرج عليه، او من خلال الجروب الرئيسي بتاع الفيسبوك. هسيب لك اللينك تحت في الوصف تدخل تنضم ليه برضه. وطبعا في الوصف لينكات فيديوهات مهمه زي طريقه تجهيز وجبه البيض بالبقسماط والحبوب المنقوعه وطريقه تجهيز كل فيديو بنزله بعمله في لينك في الوصف. تدخل تبص في الوصف هتلاقي حاجات كتير. وهسيبكم بقى مع الفيديو العملي واستنونا في فيديوهات كتير. مع السلامه.